بالنسبة للاخوان، انا اعوذ بالله من القول، انا ما بقيتش كنعطي ديك اللي كنقولوا flagyl traitement ولا شي حاجة ديال التجربة بادي، يعني كما كنقولوا مزيان. نتمنوا حتى حنايا غادي نمشيو معاه بالطريقة المناسبة اللي غادي تخصو. بالنسبة للاخوان، هذا هو الكروال اللي صوبنا. هنا دايرين فيه واحد الهدية اللي مشات خلات البيض ديالها، البيض راه خدام. السلام عليكم الاخوان، تحياتي للجميع. بالنسبة للاخوان، غبنا عليكم شوية في الفيديوهات الطويلة لاسباب يعني كانت متعددة. الحمد لله، يعني كما كتعرفوا الاخوان، حتى هذه الوقيته شهر 3، يعني هذه هي الوقيته ديال الانتاج. حتى حنا ما نكذبوش على راسنا، عملنا شوية الحمام على حساب ما كناش مساليين وشحال من حاجة. دابا ان شاء الله اخوان غنبقى نديرو تقريبا كل اسبوع فيديو وغادي نعرفوا على شحال من حوايج. كما كتشوفوا الدنيا تكرفصات شوية، وهذه وقيت الانتاج الاخوان، يعني هذه هي الوقيته اللي خص الواحد انه يحاول على الحمام، خصوصا في النقا، لان الاخوان يعني الخنيسي كيبغي واحد شوية العناية اكثر من ال voyageur. حتى ال voyageur كيبغي العناية باش انك تلقى فراخ يعني كيكونوا مقادين مريقلين، la forme ديالهم مزيانه، انهم من داك تيكون داكشي من الاول. دابا الاخوان يعني عاد بقينا كنلقاو واحد شوية ديال الوقت. كما عرفتوا راه حنا عاد صوبنا هذا ال couloir اللي غادي بقيت تشمشوا فيه الخنيسي والفراخ وكلشي، وان شاء الله دابا حنا عاد كنيطويو هذا الشيء، لان مده ما نيطوينا الاخوان هذا الشيء. دابا كما كنقولوا وكنعاودوا، دابا وقيته ديال الانتاج، خص كلشي انه يكون مركز. يعني الحمد لله الانتاج راه بادي، يعني كما كنقولوا مزيان. نتمنوا حتى حنايا غادي نمشيو معاه بالطريقة المناسبة اللي غادي تخصو. اول حاجة الاخوان، يعني هادي راه كتكون قبل ما انك، يعني حنا درناها قبل ما نلاقيو الحمام، اننا يعني كنطويو ونصوبو ونوجدو الطواجن ونوجدو داكشي، حنا درناهم. بالنسبة للاخوان هنايا اللي كيهرس البيض، يعني كنديروا له واحد الشيفونه تكون رطبه شوية ولاش كما كتشوفوا هادي، وكاين اللي كيدير العواد حتى هما مزيانين. حنا دابا كما كنقولوا ال nettoyage هو المهم. حنا حدا قلبنا دابا الماء، خلينا هاد الشيء يرغن واحد شوية باش اننا السجنه ديال ال production كتسمى ديال السجنه ولات ديال ال production ديال ال voyageur ديال الخينيسي. ومن دابا الفويلو راه حنا ناقصينو، يعني ما تنتولعو في شي بياسات خفاف، ولكن راه دخلوا للخدمة حتى هما. يعني كما كنعرفوا هادو الحمد لله هما فقسوا، هادو فقسوا البارح. يعني هنايا الاخوان كنشاركوا معكم ان شاء الله يعني هاد الانتاج ديال هاد العام، ان شاء الله غادي نشاركوا مع الاخوان. بالنسبة هادو فرامليه، يعني راهم الحمد لله يعني كيجيو الحساب ديال العبر راه هو هذاك الاخوان. مثلا هذه غادي اليوم ان شاء الله تبيض، هذه ان شاء الله اليوم تبيض. راه عازلين لها واحد سميتو كما شفتوا في الفيديو الفايت، كنا عازلين لها البيض ديالها. هذا غادي نفتحوه نخليوها ترخف واحد شوية الاخوان، لان هذه بغات تحط، اللهم يسر ولا تعسر. بالنسبة هنا الاخوان هذه راه كما شفتوا حاطه. غادي الاخوان حطنا هاد الرخوم عادي حنا عزلناهم. وبالنسبة يعني هنايا كاينين كوبلات حتى هما ان شاء الله غادي نقادو الحساب ديالهم، مازال ما شاد الحساب ديالهم. وهادو خلاص ال production ديال ال voyageur حتى هما الاخوان راهم يعني خلينهم بيضين. بالنسبة هاد ال classe الاخوان البارح مشات لي النسوة، شوفوا ربما تبان اليوم، ما بانتش خليفة على الله. كنت كنصوب شي حاجة خرج، خليت الباب بحال هكذا بحال الطريقة دابا حتى دابا نخليه الذكر مازال مطلوق، مازال ما ولفت انا ال couloir تنخلي دابا كلشي مطلوق، يعني مازال ما ولفنا باش انا نبقاو نسدو ال couloir. خليت هكاك خرجات صافي طارت واحد شوية، كانت كتجي حتى لهاد الجوية ولكن ما كتبانش. بالنسبة كانت كتمشي لهاد الجهة، كانت كتمشي لهاد فوق واحد الطيور هنايا، يعني الا بانت. يا مرحبا بها، ما بانتش خليفة على الله. هذه هي الولاعه، مرة كيمشي لك، مرة كتكون ناشط بالتفراخ كتخلفهم. اما اللي يجي الحمد لله راه ما كنشدوش حمام ديال الناس، الا جات شي حاجة راه كنردوها لمواليها، وهذا من فضل الله. حنا بركة على داكشي اللي عندنا، وراه حنا قنط بينا كما كنقولوا. الله يسخر للجميع. هذا فيديو كما كنقولوا ديال توجاد سميتو الموسم ديال الانتاج. غنقيمس داخل هنايا. خرج ولدي، خرج، سير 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 سير، تخرج، مرتك مشات، خليفتك على الله، تولي زوفري ارمال. راه حياح، سير تنشوفوك شي اش غادي نديروك. هذاك واقيلا غادي نخرجوها الاخوان، يعني ما غاديش زعما باش اننا ندبروا له على نتوا ولا راه ما غاديش ندبروا له على نتوا، لان بالنسبة لي انا ما راكش عليه. الا بغيت نخدم معاه تقريبا هذاك غادي نخدم معاه بواحد الطريقة في شكل غادي، راه كاين واحد النتوه اخرى مكوبلي مع واحد الذكر، على حسب انا كنقول انا نخرج ال classe، ولكن ما عارف، يعني مازال ما كاين شي حاجة 100% باش انني نختص في اختصاص ديال ال classe وتختص في اختصاص ديال ال voyageur واختصاص ديال الخنسي، كصعيبه شوية الاخوان. يعني ما كذبوش على راسنا انها صعيبة ديال تختص ثلاثة د الرصاص، راه صعيبه. يعني ما باغيش نركزوا على ال classe، نركزوا غير على الخينيسي وال voyageur، يعني هادو هما اللي كنتولع فيهم، كيعجبوني الحقيقه. يعني اي مولا كتلقى عنده ميوله شي رصاص، ولا ان الحمام كامل كيعجب، كتلقى واحد الميوله واحد الرصاص. انا بالنسبة ليا يعني كما كيعرف شحال من واحد من الاخوة اللي كيعرفوني شخصيا، الميوله الاولى هي الخنيسي، يعني الخنيسي هو الاول عندي في كما كنقولوا الحمام اللي عزيز عليا، انا كنهضر على راسي. الخنيسي عاد ال voyageur وعاد كتبان لي ال classe. اما يعني الكاتيتان ولا داكشي ما كاين اختصاصات ديالو، كنت كنديرو ولكن ما كنتولعش فيه. حاجة كتولعني انا ماشي ضروري انها خصها تولعك انت عاد تعجبك ولا تولع واحد اخر، يعني كل واش كيبغي في الحمام. الحمام هوايه، كل واش كيبغي. كاين اللي عاود عند الاختصاص عاود كيعشق الزاجل هو الاول عاد راس اخرى، يعني هذا كتبقى كل واحد واش كيبغي. بالنسبة للاخوان كاين واحد الشنيبرات ديال الخنيسي راهم كاينين، ان شاء الله نكمل nettoyage هنايا وغادي نوريو لكم ان شاء الله. بالنسبة للاخوان هذا هو الكروال اللي صوبنا. هنا دايرين فيه واحد الهدية اللي مشات خلات البيض ديالها، البيض راه خدام لكن خليفة على الله، البيض مشى، يعني الا ما بانتش اليوم ما عندي ما نحطنو، خليفة على الله. هذه هي couple اخرى، النتيوه اللي مشات فوتوكوبي ديال هذيك النتيوه الاخرى، فوتوكوبي، يعني واش بنتها كاع تقريبا ولا يعني نفس العائله. خلاص ال couple اخر ديال واحد ال couple ديال ال voyageur. بالنسبة هذه بلاصة ديال ال production ديال ال voyageur، هادو يعني الاخوان ال voyageur ديال اللعب هما هادو، راهم مشاو لديك الجهة الاخرى مع دابا راني خليت السجنه يعني باش يتزوجوا. بالنسبة للاخوان الفريخات اللي قلنا ديال اول موسم ديال الانتاج الخنيسي هما هادو فريخات ديال الخنيسي الاخوان، اللهم بارك وزيد. هادو غادي يطلعوا preto gavino. بالنسبة للاخوان انا اعوذ بالله من القول، انا ما بقيتش كنعطي ديك اللي كنقولوا فلاجيل traitement ولا شي حاجة ديال ال traitement في الفراخ في هذا العمر. الا طلينا على الفم غنلقاوه مريقل. هذا الحمد لله من فضل الله يعني، ولكن الطريقة اللي كنديرو باش اننا ما غاديش نعطيو لا فلاجيل ولا حتى شي حاجه، يعني يمكن لكم ترجعوا للفيديوهات اللي كنا كنقولوا عليهم من الاول، غادي تفهموا علاش ما بقيتش كنعطي انا فلاجيل ولا نعطي شي حاجة الشنابر الخينيسي. والحمد لله يعني كتكون الحمد لله نتيجة مزيانه، نتمنوا التوفيق من ربي. يعني الشنابر كنبعد عليهم، ما بقيتش كنعطيهم لا ادوية ولا شي حاجة، كيطلعوا طبيعيين. حاجة وحده اللي كندير ملي كيسالي كيخرج من العش، هاد العش كامل كيتحرق وكيتعاود، يعني العش كامل كيتحرق وكيتعاود، هذا هي الحاجة الوحيدة اللي كندير. يعني مثلا شي مرات كتلقى حتى حطيت البيض، كنهز داك البيض كنعاود نهرس نحيد هذا الشيء. ال chalumeau ما عنديش ال chalumeau، كنجيب الماء القاطع، رشاشه ترش الجناب، كنعاود à zéro. ال rapide راه بقيت كنديرو معاهم، يعني ما كانش اش غادي نطريتي الفراخ. اللهم يسر للجميع. وهادي راه عاد حطيت هنايا، يعني دابا هي وقيت لي نسد باش ما عادش يضربوا على اللوكوره، يعني كل واحد ب l'enclos ديالو. ودابا كما شفتوا هذه هي البلاصة ديال فاش كيدخلوا ديال اللعب، مع يعني دابا كانوا شي ذكوره هنايا ديال اللعب وكانوا شي متاويلي، دابا كلشي تخلط. يعني هذه هي السجينه ديال سميتو ديال ال voyageur ديال اللعب، يعني هذه كانت تكون الذكورة ومن بعد ولي نساوي دابا. يعني ان شاء الله هي بالنسبة للتهويه هي هذه هنايا، التغطية ديالها راه مهزوزة على ال plafond، يعني كنخليها انا تقريبا كنخليها ديما مهويه، يعني لا تدي كتشوف الهواء انه خدام. هنايا كاين العلو، نحيدو هادي باش نفهمو الاخوان. ها هي، يعني ما عالياش بزاف، هادشي 15 سنتيم اللي كاينه. حنا كنشاركو معكم هذاك الشيء اللي كاين. هادي كنديرو لها هكذا، داك الشيء غير يعني عادي. مازال ان شاء الله ندير واحد السكات هنا، ولكن ماشي هاد الوقيته، يعني ان شاء الله حتى الوقيته ديال البداله عاد نزيدو تعديلات خفيفة. الحمد لله راه كافيه، يعني ما يعني ماشي ما عنديش الحمام كثير ديال ال voyageur، عندي واخا كاين كثير في واحد ديال protection كنديرهم في les cages، ولكن ديال اللعب كافي. يعني كندير واحد مثلا 15 الذكر ولا 15 30 حبه ولا 35 حبه كافيه لي جوج سجاني. داكشي باش ما يعني كنقولوا بلا ما نوسعوا بلا ما نزيدوا، ونتمناو خير ان شاء الله لقدام. الله يوفق الجميع. هذا فيديو كان ديال البداية ديال الانتاج، اللهم يسر الجميع. والاخوان ما تنساوش الدعم بالاشتراك في القناة، الله يسر الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.